روان داش. Hello. Thanks for coming to my podcast. Thank you for having me. شرفتيني. الشرف ليا. تسلمي حبيبتي. روان داش الاسم. Your name? Like Dash? Oh. Is this the family name? It's a big question, huh? الكل عايز يعرف. Yes, it's my name. It's my family name. لأنه الاسم حلو يعني الاسم هيك شوي فني. هو في الأول لما بدأت ما كانش اسمي روان داش على فكرة، ومعظم الناس ما يعرفوش الحاجة دي. يعني أنا كان اسمي حاجة ليها علاقة بالميك اب، ميك اب باي روان، يعني something like that. ميك اب باي ري تحديدا. فأيام ميك اب باي ري ما كانش معروف اسم روان داش. تقريبا 2 بعد ما بدأت قلت لا خلاص بقى لازم اظهر اسم الحقيقي. في ناس بدأوا يقولوا لي انه روان يعني اسم عيلتك حلو كاتشي كده، يعني لطيف، فانه استخدميه، بالعكس دي حاجة حلوة، فيلا روان داش. بس مرات واحد بيستعمل الاسم او العالم تعود عليه بصير صعب انه يرجع، يعني عرفتي كيف بيكون اوريدي نعرف فيه الاسم. صح، بس انا لما غيرت على فكرة عندي البوست فعلا عندي، انا دلوقتي افتكرت كان عندي تقريبا 3000 على اليوتيوب، 3000 سبسكرايبر. وعندي لسه البوست، يعني الناس لو نزلت على الكوميونتي لاخر بوست هيشوفوا انه انا حاطه بوست ويا جماعه هغير اسمي وكده، فانه يعني بصراحه it was a nice step. دلوقتي انا بقول يعني الحمد لله ان انا عملت كده. طب بس ليش انت بلشتي ميك اب توتوريالز او بلشتي بالميك اب؟ صح. بعدين غيرت الاسم لانه غيرتي الكونتنت؟ لا ما غيرتش الكونتنت وقتها، يعني كنت لسه بعمل ميك اب. كمان في ناس ما يعرفوش انه انا قبل اليوتيوب وقبل ما اكون ميك اب ارتست انا كان عندي صفحة على الانستغرام ببيع فيها مكياج، يعني I was a shop، كان عندي شوب على الانستغرام اونلاين ستور. فبلشت في المكياج وبعدين غيرت اسم القناة بتاعتي وفضلت ميك اب لفترة طويلة على فكرة. يعني وفيديوهات الميك اب لسه موجودة لحد دلوقتي. بس ما عم تعملي شيء جديد ميك اب؟ لو هعمل ميك اب دلوقتي على قناتي في ممكن تلاقي ميك اب، بس المحتوى مش انه يعني قاعدة وبحط مكياج، لا. It's more of a challenge. مثلا بروح اجرب صالون معين، اغلى صالون، ارخص صالون مكياج كده في الحتة دي. طب بس ليه يعني لاحظتي انه صار في كتير، او لقيتي انه يمكن الكونتنت التاني اللي عم تعمليه فيه اكتر فيوز او اكتر عالم عم تكون اتنشن لهيدا الكونتنت الجديد اللي عم تعمليه؟ شوف بصراحة هو كونتنت الميك اب عامة انا شخصيا بحس انه هو يعني دارج اكتر يمكن عند الاجانب. يعني في يوتيوبرز كتير كانوا مشاهير جدا في الميك اب وانا منهم اتعلمت ومنهم حبيت أنا أبدأ كمان. بس الفكرة مش في الفيوز خالص على فكرة، لأنه وقت ما أنا كنت بعمل ميك اب أنا I didn't know no I was capable of doing something more. ما كنتش أعرف إنه I can do something else. بس لما بدأت أعمل challenges وتحديات وأكل أنا اتبسطت بيهم أكتر. فهي عن انه انت الباشن بتاعك فين، مش انه فيوز او كده، لانه anything can get views. انت كنت يعني جربتي تعملي براند وتكوني ميك اب ارتست، عم تعملي توتوريال على اليوتيوب، بعدين اكتشفتي عندك موهبة انه لا العكس، موهبة بالتصوير بالتمثيل بالضبط. بس هو يعني حب الميك اب بالنسبة لي بدأ من صغري، يعني كان عندي يمكن 12 سنة 13 سنة. I'm holding my sister لأنه my sister she had a lot of makeup، كانت أكبر مني، فدايما هي اللي بتشتري. يعني أول باليت أنا فاكراها لحد دلوقتي، يعني كده سرقتها منها وعملت makeup look it was so ugly. I posted it وقتها على الانستغرام، كان من يعني أول ما بدأ الانستغرام. I don't remember 2000 وكام، maybe 2014 ولا 12 13 حاجة كده. فإنه طب يعني هاي من البدايات، يعني أصلاً الأشخاص اللي بلشوا بالإنستغرام وإذا عم بلشتي ميك اب إنه كان الفرصة كبيرة إنه تعملي براند مثل ما تقولي. عندك داش كوزماتكس، ما بعرف إذا بعده ولا وقفتيه. يس عندي داش كوزماتكس، هو براند للرموش، لابسة منهم دلوقتي. بس داش كوزماتكس أنا بدأته يعني it was a big dream بالنسبة لي، وبدأته على فكرة بدري قوي. يعني تقريبا بدأته أول ما بدأت في الميك اب على طول بدأت داش كوزماتكس،
و it was a nice move بصراحة. ولسه في مفاجآت تانية يعني إن شاء الله قريبا على موضوع الداش كوزماتكس. طب ما بتحسي انه الكونتنت تبع الميك اب ممكن يتطور اكتر، بمعنى تصير براند، تصير انت يعني كبزنس وومن ومعروفة او تستمر فيه اكتر من الكونتنت اللي هلا عم تعمليه؟ لان الكونتنت تبعك يمكن متوجه لفئة معينة، فئة عمرية معينة، فممكن انت تتغيري مع الوقت فيبطل يناسب هيدي الفن اللي عم تعمليه اللي هو كتير حلو هلا. قد ايه بتلاقي انه رح يضاين للمستقبل؟ شوف مبدئيا يعني قصة المكياج، أنا كل إنسان بحس إنه هو مثلا بيكون عنده حاجة معينة، passion معين. for me I grew out of it. بطل إنه شغفي إنه أعمل ميك اب. إذا دخلت على الانستغرام ونزلت تحت قوي هتلاقيني وقت الكوارنتين، ويمكن a lot of people طلعوا المواهب بتاعتهم. أنا طلعت موهبة الميك اب أكتر في الكوارنتين لما كنت قاعدة في البيت ما عنديش أي حاجة. I hold the brush وبقعد بالساعات. I don't have this anymore. I don't feel يعني إنه it's my passion anymore. فاللي أنا بعمله دلوقتي بصراحة هو يعني هو اللي بيسعدني، هو الباشن بتاعي. إنه أنا I create an idea، أو مثلا أعمل فكرة جديدة أشتغل عليها، أعمل editing. I love that. I love filming. I love editing. أنت بتصوري وأنت بتعملي edit لكل الكونتنت تبعك. Yes. و I saw في one of your episodes كان في حد قال إنه he wants to start a YouTube channel بس لازم production. And I want to say no, this is غلط غلط غلط. بالعكس، هنا في العالم العربي بحس إنه المحتوى أحسن يكون عفوي. أكيد طبعاً البرودكشن is important ومهم جداً، بس فعلاً مش مقياس للنجاح إنه الواحد يكون عنده مثلاً تيم أو عنده برودكشن عالي. فحتى لو تبص على بداية اليوتيوبرز، بدايتي أنا، بداية ناس تانية أشهر مني بكتير على اليوتيوب، البداية بسيطة ودي حلاوتها في العفوية. هو يمكن مش البرودكشن، يمكن يتصور بموبايل يطلع حلو، بس القصد انه يمكن لانه اليوتيوب بحاجه لاستمراريه، يعني يكون كونسيستنت. فعمليه الادت وعمليه صعب. شفتي؟ لا بده برودكشن مستحيل. يعني. شوف انا في ايام بجد يعني حرفيا انا ببدا الفيديو مثلا تصوير على الساعه 11 الصبح، بخلص 12 بالليل. it's too much. وبعدين اليوم اللي بعده editing the whole day. طول اليوم قاعدة أنا editing، بعدل الفيديو، بحط مثلا. شوف الediting ممكن ياخد منك ساعتين، ممكن ياخد منك نص ساعة، وممكن ياخد منك 7 ساعات. it depends أنت عايز تطلع البروجكت بتاعك عامل إزاي في الآخر، والناس تاخد بالها. يعني I get a lot of comments آخر فترة إنه الediting لا إحنا ملاحظين. فأنا بفرح قوي وبحس إنه تعبي ما راحش على الفاضي في 10 ساعات اللي أنا قعدتهم بعمل editing. this is the good part about it بصراحة. مظبوط. بس مع هيدا البرودكشن بس يكتر الشغل بتصير بتضطر إنه يكون عندك فريق عمل أو you know I tried it before. يعني جربت إنه يكون عندي مثلا مصور، يكون عندي editor، والموضوع كان يعني ما كانش a good experience بالنسبة لي، لأنه I'm a perfectionist. okay. and I hate this about myself على فكرة. يعني أنا لا بالعكس. لا مش القصد إنه البروجكت ما طلعش زي ما أنا عايزة، زي ما متابعيني متعودين. فاهم يعني الستايل ما كانش ستايلي أنا. فممكن أكيد يعني I'm open to the idea إنه لو في حد كويس أكيد يعني hit me up. لا هي مشكلة الكل لما تعلي البرودكشن بيصير الهاي ريسك إنه يفقد المصداقية تبع الكونتنت. وخصوصا في العالم العربي إنه أوكي بتلاقي الأجانب فيديوهاتهم قوية وتحديات وكده، بس بتحس إنه ما فيهاش مثلا العفوية بتاعتنا إحنا. فمهما الواحد كبر ومهما الواحد يعني بقى يجيله مثلا شغل وفيوز وعنده برودكشن ويقدر، يعني أنا دلوقتي أقدر أكيد يكون عندي برودكشن، بس الفكرة إنه I like to keep it real وبسيط. بيوصل أكتر للناس يعني بحسوا إنه مش ممثل الموضوع it becomes طبيعي. يعني it's relatable. يعني أنا my content
اعتقد اغلبيته it's very relatable. يعني اوكي انه ما اعرفش الناس هي اللي تقرر، بس انا بالنسبه لي بحب اخليه، يعني بحاول على قد ما اقدر اخليه انه يوصل للناس بسيط ومنه مركب، منه تمثيل، منه ستيج. بالضبط. اكيد. روان خبرينا عن حالك اكثر. انت خلقتي بالامارات ولا بدايتك بلشتي بالامارات؟ انا اتولدت في مصر بس على طول جيت هنا، فتقدر تقول تقريبا من انت وصغيره؟ من انا ويعني كان عندي سنة كنت هنا. يعني اوكي. فطول عمري عايشة هنا في الامارات. طب مراحل البدايات يعني المدرسة، طفولتك، شو في اشياء ممكن تخبريني اياها بالبداية؟ انا طفولتي دايما برجع لها، بحس في in the back of my brain كده برجع لها كتير and I try to figure out. يعني مثلا دلوقتي لما اعمل حاجة تكون questionable بالنسبة لي، فبروح برجع للchildhood في دماغي، بقول يعني يمكن حصل موقف مثلا عشان كده انا دلوقتي بتصرف كده، او عشان كده دلوقتي I have this issue مثلا in me. But that's a blessing by the way انه تقدر تتذكري وتعرفي to fix it. يعني انت your own انا بحس بنفسي كتير قوي. انا طول ما انا قاعده my mind is not empty. يعني في افكار كتير، في thoughts كتير، واوقات ما بعرفش اركز في حاجه واحده. I think this is something صح ليه اسم، بس انا ما بحبش احط عليا اسماء انه مثلا انا عندي كذا I'm depressed. no like if you're having إنه مثلا ما بتركزي على شيء واحد مثلا، او هيك ممكن تكون creativity، مش ضروري تكون شيء نيجاتيف. يعني عشان كده بقول لك انه ما بحبش احط على نفسي مثلا لقب انه انا عندي مثلا depression because I'm having a bad week او. طب بس بترجعي بتلاقي انه لما ترجعي على الذكريات ممكن تقولي انا صار معي شيء انا بطفولتي مثلا، وهيدا اللي خلاني هلا بهالتوجه او بهالتصرفات كتير على فكرة. وده ما كانش بيحصل من زمان. يعني I'm 24 دلوقتي. يعني صغيرة، مش من زمان كتير. أبدا، لا مش من زمان كتير أبدا، بس إنه دلوقتي السنة دي بالذات تحديدا بدأت ألاحظ الحاجة دي. this is happening now because in my childhood so and so happened. مثل شو اللي في شيء بتربطي بالchildhood؟ انت شوي عندك بتخافي من الاماكن المسكره صح؟ yes oh my god yes a lot. انا عندي claustrophobia بس سيفير. يعني اوقات يعني مثلا هلا لما جيت طلعتي بالاسانسير ولا على الدرج؟ لا هقول لك حاجه، لا بالاسانسير عادي. بس في حاجه بقى انه انا I get very claustrophobic. ممكن I get claustrophobic in this room اذا ما فيهاش شبابيك او اذا سقفها واطي شويه. اوكي بيجي لي خنقه، ما بعرفش اتنفس. بتعبي. بالضبط. بس ردا على سؤالك انه الطفوله كانت عامله ازاي، انا بصراحه يعني الطفوله بالنسبه لي كانت حلوه قوي. كنا انا واختي واخويا صغيرين قد بعض تقريبا او قريبين من سن بعض، وكان دايما بابا بيروح مثلا يشتغل في احنا we're in أبو ظبي، فبيروح مثلا دبي بياخدنا معاه نروح على اوتيل نلعب في البول. it was a real childhood. مش انه جو ايباد ولابتوب وتليفون، لا ابدا. يعني كنت بلعب في الشارع، بلعب في الحديقة. ركبتي كلها متعورة بسبب my childhood، انه انا كنت يعني طفلة شقية وكنت بحب العب، بحب اجري. I love my childhood. بس مش كل my childhood، لأنه لما دخلت على المدرسة بدأت بقى المشاكل. يعني إنه تنمر من الناس. على شو؟ مثل شو؟ يعني كل ممكن تكون على الوزن، على الشكل، على التنمر بيجي بعد؟ أبدا لا. هو الفكرة إنه وأنا صغيرة I was very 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 thin. عارف اللي هم اللي بيكونوا يعني over الرفع بتاعهم over. وكنت يعني كان عندي acne on my face. I say this very openly. يعني like I can't imagine someone مثلا يتريق على حد because he's overweight عشان مثلا وزنه زايد، عشان عنده hair loss مثلا، عشان like صح. دي حاجات انت ما تقدرش تتحكم فيها في نفسك.
I also got bullied في المدرسة وكانوا بيتنمروا عليا the most random reason ever ان انا مناخيري صغيرة قوي so which is nice. I got called ان انا I have a Michael Jackson nose. Okay. What? You wanna know the funny part انه the girl who was bullying me because I had a small nose, I'm not saying this out of hatred, I'm really not, يعني I'm just saying this because it happened, it's a fact. The girl who was bullying me because I had a small nose, she got a nose job. And I went to the hospital لما هي عملت النوز job وطمنت عليها I was beside her. I've always been like this. Maybe some people will say no, it's being naive. بس لا it's not, it's the karma. maybe بس يعني أنا دايما مقتنعة في حاجة إنه ما فيش حد أعلى منك، ما فيش حد أنجح منك أو أحسن منك هيتنمر عليك أو هيخليك عايز تحس إن أنت مثلا وحش أو تبص على نفسك بطريقة وحشة أبدا. لأنه دايما يعني مثلا أنا دايما بحسبها كده في راسي، كيم كارداشيان مش هتيجي تتنمر مثلا على حد. she doesn't have the time to make fun of someone else أو إن هي تكره على حد because she's doing business, she's successful, she's beautiful, she's probably like living her best life. يعني اللي عنده اللي بيعمل تنمر عم تقولي هو اللي عنده نقص، هو اللي عنده ضعف، نقطة ضعف وبيحس انه بده يتنمر. مع انه to be honest هلا بعد موضوع اكيد موضوع التنمر موجود بين الاطفال اكتر شيء، بس صار في شوي دايركشن. مش ضروري. ممكن اكتر على الاونلاين. خبريني. no. يعني شوف، تنمر الاطفال انا بصراحة ما بحبوش خالص، يعني بكرهه، وانا ما بحبش استخدم كلمة كره لانه such a big phrase. بس انا فعلا بكره تنمر الاطفال تحديدا، لانه اذا انا مثلا دلوقتي كل يوم بتشتم اونلاين، كل يوم بيتقلي ضعفي، انتي مش حلوة، بلا بلا، عادي. انه انا في الاول وفي الاخر واعية وكبيرة واعرف انه ارتب افكاري واعرف الصح من الغلط، واي كان يعني مثلا اتقبل negativity وما خدهاش على قلبي. I know how to control that. بس لما طفل يجي حد يقول له مثلا انت تخين، انت مناخيرك مش عارفة ايه، بحس حرام، بزعل يعني فعلا. هتأثر على حياته وعلى شخصيته للأبد يعني. مش ضروري، لأنه أنا بالنسبة لي بصراحة ما أثرتش على، يعني دلوقتي مش مأثر عليا. الحاجة الوحيدة بس اللي هو إيه، دايما برجع لها وبفكر فيها إنه كنتي رديتي مثلا لما تقلك كذا كذا، كنتي رديتي. و to be honest لحد دلوقتي لحد النهاردة أنا مش عارفة ليه ما كنتش برد. أنت حابة ترجع وتردي هلا؟ I don't understand it. يعني I don't know ليه أنا كنت بسكت، مع أنه شخصيتي مش ضعيفة، يعني ما يتقلش عليا أنه شخصيتي ضعيفة. فغريب. يمكن بيجينا self doubt، يعني مع أطفال ما بيكونوا صعب يدافعوا عن حالهم وبيفكروا انه يمكن هيدا الشيء بس هيك شخص عم يستعمله، عم يوصف الشيء مع انه هو تنمر، يعني بيكون عم يوصف وهيدا انا بصير يخدع على نفسه وبيأذي حاله. صح. فالتوعية هون كتير كتير مهمة. لا للتنمر please. مأثرة فيه. It's the most horrible thing you can do to someone. دي أسوأ حاجة ممكن تعملها لبني آدم، إن أنت تتنمر عليه، تتريق عليه. يعني إحنا مبارح كنا قاعدين أنا وأخواتي الاثنين we were having a movie night، عاملين كده الجو الرايق، يعني فاتحين موفي وقاعدين وقاعدة مع my 3 cats. I'm living my best life. أنا بالنسبة لي اللحظات دي هي أحلى لحظات في الدنيا، يمكن إنه الرواق. بمسك تليفوني، دخلت على اليوتيوب عادي بقرأ التعليقات، ففي واحدة كتبالي اوعي تفكري نفسك جميلة، انتي بشعة. اوف، هيك خبط لزق. يعني انا وقتها قلت لاخواتي، طبعا انا واخداها بروح عادي رياضية وبضحك وكده، فلقيتهم متأثروا قوي بالكومنت وهاتي وهنرد عليها. I was like no, you don't meet hate with hate، لانه this affects you انت. وبرضو you don't meet hate with love،
just don't deal with it, block وابعدها عن حياتك. بس I have dealt with hate برضو بكره وغلط، بيأثر عليك انت، بيخليك انت تنزل لمستوى الشخص اللي بيكرهك او بيقولك حاجة وحشة، وهو اصلا يمكن البنت دي قاعدة كارهة حياتها، كارهة عيشتها، يمكن اهلها بيقولوا لها كلام وحش، اهلها مش بيشجعوها، ما عندهاش صحاب، في حاجات كتير بتأثر على البني آدم عشان يكون هو شخص متنمر. صح. طب بس التنمر اونلاين نرجع له. هلا انت قلتي صرتي يعني واعيه اكثر وما ما عم تتاثري وعم تعرفي تردي على هذا الشيء او تعملي بلوك او كيف تتعاملي معه بطريقه، لانك واعيه ولانك اصلا بالمجال بتشتغلي. قد ايه عم بيأثر على الاطفال؟ هل اللي عم بيصير تنمر اونلاين فيرسز هيدا التنمر الحقيقي اللي موجود؟ انت باليوتيوب وين بتلاحظي التعليقات الأطفال على بعضها، وكمان جمهورك إنه بعتقد إنه أعمارهم فئة عمر صغير يعني؟ شوف، هو صح يعني جمهور اليوتيوب عامة، الناس اللي بتتفرج على اليوتيوب هم فئة عمرية فعلا صغيرة، أو تقدر تقول إنه معظمهم. فأنا من الناس اللي أكيد أي حد بيعرض نفسه على السوشيال ميديا هيتعرض للتنمر. This is a fact. ففي الأول بصراحة كنت بتضايق وكنت بزعل، بس يعني خلاص تعلمت إنه I don't take it to heart، لأنه في الأول وفي الآخر أنا بحسبها كده، إنه أنا قاعدة، أنت لا تعرفني ولا أنا أعرفك، you don't know anything about my life. الحمد لله أنا حياتي يعني مبسوطة فيها، فإنه مش تعليقك الوحش هو اللي هيخليني زعلانة أو هيأثر فيا. وللأسف you can't stop it no matter أنت تعمل إيه. تعمل حاجة غلط هيتكلموا عليك، تعمل حاجة صح هيتكلموا عليك، ما تعملش أي حاجة هيتكلموا عليك. فإرضاء الناس لا صعب، غاية لا صعب. تدرك. وبتمحي مسجات ولا بتخليها كتعليقات؟ تعليقات ساعات لو سائلي واحد يتركها مرة. شوف أنا في مرات يعني بلاقي الناس متابعيني أنا داخلين يردوا على الهجوم. أوكي، فبتتركي. لا بصراحة أقول لك حاجة، أنا دايما بحب البلاتفورم بتاعي يكون positive. يعني احنا already عندنا مصاعب كتير في الدنيا honestly. يعني دلوقتي وانا جايه في الطريق مثلا انه زحمه مش عارفه ايه، وبعدين مثلا ممكن تقعد مع اهلك تحصل مشكله، في ضغوطات كتير في الحياه، في بجد يعني في حاجات كتير نيجاتيف. ف I like my platform يكون the good escape. عارف لما تروح سبا في اخر الاسبوع بعد شغل كتير، او مثلا تاخد a hot shower في اخر اليوم، it lifts your spirit. فأنا I like my platform تكون كده peaceful. حتى يعني بيجيلي هجوم كتير، بيجيلي تعليقات كتير صار في تاتش بينك سلبية. وبين كمان يوتيوبر يعني هيك كمان علق على كونتنت انت عملتيه. كان على موضوع المقارنة. انت عملتي كتير فيديوهات كتير حلوة على موضوع المقارنة بين الرخيص وبين الغالي، والناس اعتبروها انه بعض الناس اعتبروها انه نوعا ما انت يعني عم بتتريق على الفقير بانه مش قادر. هيك اجت تعليقات وانه انت مش انه على طول الغالي هو الافضل، وبهالطريقه اخذوها بغير معنى تبعها، مع انه الفيديوهات فيري انترستينج. انا هقول لك حاجه، من سيبك من السلسله دي خالص فتوا بمشاكل يعني هقول لك حاجه بجد والله مني أنا، من روان الإنسانة مش من روان اليوتيوبر. أنا في حياتي في حاجات كتير قوي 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 أنا بعملها في حياتي بتبقى يعني أماكن رخيصة. إنه مثلا أنا عشقي أكل الكافيتيريا. عارف الكافيتريات؟ إنه عندنا هنا مثلا في مطاعم فخمة وفي كافيتريات. أنا عشقي أكل من الأماكن الرخيصة. الناس بتفكر إنه أنا عشان مثلا عملت سلسلة رخيص ضد غالي إن أنا كده هميل أكتر للغالي and it's not true. وأنا بصراحة ما بحبش خالص يعني أجيب مثلا سيرة حد أو حتى لو حد جاب سيرتي. يعني أنا حتى لما طلعت أرد، أنا ما طلعتش أرد على الشخص، طلعت بس
اوضح لمتابعيني انه انا نيتي مش وحشة ابدا ابدا، انه انا بس عاملة يعني فكرة تحدي لذيذ لطيف. it's not that deep في الاول في الاخر. في الحياة الطبيعية بستخدم الغالي وبستخدم الرخيص وعادي. ففكرة انك تطلع تتكلم على بني ادم دي فكرة بشعة وعمري بتحسي ما انه هعملها. كمان الموضوع يعني بس قصة هلا انا بعرف اليوتيوبرز بالمجمل بيدعموا بعضهم، يعني وخصوصا لما بتشوفيهم اكتر شيء بالبرة بامريكا وبدول الاوروبيه بتلاقي مثل الرابرز، عرفتي كيف؟ بتلاقي في رابر مشهور بيجيب رابر مبلش وبيدعمه. صح، بس في حاجة برضو انا عايزة اقولها لك. يعني انت لو شفت الفيديو بتاع الشخص اللي هو بيتكلم عليا ورحت شفت الفيديوهات فعلا بتاعت الرخيص والغالي، هتشوف وهتعرف ان هو قاطع الفيديو، يعني قاطع من الفيديو بتاعي الكليبس او المقاطع اللي هتعزز وجهة نظره. وده غلط، لانه اصلا الفيديو بتاعي بتاع الرخيص والغالي انا عامله سلسله طويله عريضه على هو اليوتيوب. على موضوع الصالون اكتر شيء علق انه انت حتى ما رحتي على هيدا الصالون او ما استعملتي يعني التعليقات او الباد كومنتس اللي كانت محطوطه على هيدا الصالون هي ما فعلا ما كانت موجوده. الريتنج اذا مذكر الموضوع. يس بتذكر انا وقتها اصلا لما فهو كان اللي عم بيقول انه انت اللي عم تقوليه مش صحيح، يعني هيدا الصالون منه باد ريتنج، اتس ا جود ريتنج، بس انت اعتبرتيه انه باد ريتنج. ما عشان كده بقول لك اذا الشخص فعلا هو البني ادم ده في الاول وفي الاخر بيوجه كلامه لمين؟ لجمهور. انت قلت في الاول جمهور اليوتيوب معظمه اغلبيته اطفال. فانت لما تقعد، انت شخص عاقل واعي، لما تقعد تفتح الكاميرا وتقرر تتكلم على شخص وتقول عليه انه هو كذاب لانه هو قال كذاب وقال تافه، تتهم الشخص ده انه هو تافه وكذاب، فجمهورك الاطفال هيروحوا يعملوا ايه؟ شو المسج اللي عم توصله؟ هيروحوا يعملوا ايه جمهور الاطفال؟ هيروحوا على الشخص ده اللي هو انتقده وهيشتموه هيهددوه لانهم اطفال. انا مش بلومهم، انا بلوم الشخص العاقل الواعي اللي في الاول اتكلم على شخص تاني. لانه انا بالنسبه لي بصراحه ما بحبش ابدا النوع ده من الفيديوز، ومش هسميه محتوى، مش بسميه محتوى يعني. بس صار في اخذ ورد، لانه انت كمان انه يمكن قلتي لي انه ما بدك تردي، بس شوي يمكن اخذ ورد بينك وبينه صار. لا بصراحة لا، حتى ما نذكر اسامي نحن. لا اكيد. بس انت حطيتي صورته يمكن باليوتيوب او يمكن بالصدفة، ما بعرف على لا هو كنت عم بتحطي على الاشخاص المجوزين او انا حطيت ناس كتير كولاج يعني مش وعملت الموضوع بشكل عفوي. وفعلا يعني اللي هيتفرج على قناتي على اليوتيوب هيلاحظ انه حتى الفيديو اللي هو انتقده انا مثلا بجرب الاكل الرخيص والغالي، انا دي شخصيتي الحقيقية، ما اقدرش اغير نفسي، فاقدر اكيد اغير اسلوبي، وبالعكس حسنت كتير من اسلوبي، ودي مش حاجة غلط. بس انه انا ارضي شخص معين او ارضي ناس معينة ده مش هيحصل، لانه مهما تعمل اللي بيحبك هيفضل يحبك، واللي مش بيحبك مهما تعمل مش هيحبك. وبجد السلسلة دي فعلا قد ما جالي عليها هجوم، بس حقيقي لا قصدي انه اجرح حد، ولا قصدي انه اصلا يعني اضايق حد بيها. لا بالعكس، هي فيها معلومات وحلوه وعفويه مزبوط واكسبيرينس وبتفرجي. وانت حتى يعني في حطيتي مقارنه لما انا حضرتها انه هيدا الاوتيل كان كتير رخيص، بس لما بتطلعي فيه انه بس مقبول يعني. على فكره انا عايزه اقول لك حاجه بجد والله العظيم، لو الناس شافت الفيديوهات او السلسله كامله هيعرفوا ان انا مش انه دايما مع الغالي وبقول على رخيص يعني، لا فعلا لما اقول على حاجه رخيصه مثلا او اي حاجه. حتى امبارح عملت سلسله انه الغالي ضد الغالي، وكانوا هما الاثنين في نفس المستوى ونفس السعر، وواحد ما عجبنيش مع انه غالي وتقييمه 5 نجوم، والتاني عجبني عادي. هي مش فكرة انه غالي ورخيص. طب قديش سبونسرد هيدا الموضوع؟ قديش؟ زيرو سبونسرد. ما حدا مثلا من الاوتيلات قال لك انه تعي احكي عنا منيح؟ لا اصلا انا عمري ما بطلع اسماء. I never do. وحتى يعني بس في اشياء واضحة يعني بلا اسم يعني. اكيد، بس انه انا اطلع اسم لا.
ما بعملش كده لسبب واحد، انه خصوصية المكان بس. والموضوع ابدا لا مش اعلان، اكيد لا ابدا يعني لما مش يكون غلط اعلان يكون اعلان، لا بس بيكون طبعا. بطريقه كنت مختلفه. لسه هقول لك دلوقتي انه لو اعلان انا بطلع اقول I'm very open about it، يعني عادي. بيكونوا عارفين متابعيني وبسيب لهم اللينك، فانه بالعكس لو اعلان هقول بالعكس دي حاجة كويسة. روان انت بتحبي شغلك كتير لدرجة انه حتى انت بتقولي انه اقرب للانتروفيرت بيقولوا يس، انه انا شخص منزوي نوعا ما، او بحب يعني اقضي ساعاتي ووقتي كلها ضمن شغلي، وقارنها على انه باخد سعادة من شغلي اكثر ما انه اكون بين الاصحاب او طالع لبرا وعندي جو. نوعا ما كلامك صح، او بشكل كبير صح. لا بالعكس بشكل كبير هو صح، لانه انا فعلا بستمتع اكتر بوقتي وانا بشتغل، مش وانا مثلا برا مع اصحابي أو اوكي بحب طلعات طبعا، بحب اطلع، بحب اسافر، بعشق السفر، بس بتخافي من الطيارة. يس صح. لسببين، لانه اكيد طيارة يعني بخاف من الاقلاع وبخاف لانه كمان it's really closed و I get claustrophobic في الطيارة. واول كده تحس اول 30 minutes مش بيكونوا فاتحين الاي سي، horrible experience. بس اكيد بحب اطلع mostly لوحدي، بروح على المول shopping I get coffee. عارف حتى خروجاتي مش انه مثلا بروح اسهر زي مثلا زمان، انه زمان كان طريقة تفكيري وحياتي وكل حاجة يعني كانت غير. اتغيرت انه خلاص بقيت يعني I don't enjoy going out anymore. بس قديش عم تبني أو لموضوع للفيوتشر؟ يعني مرات بيكون الشغل حياتنا كلها، بس بعد فترة بس نتعب من الشغل بنصير منلاقي انه نحن ما بنينا كمية اصحاب وكمية علاقات انها تكفي معنا حياتنا. بتعرفي لما شخص sorry go ahead no problem I don't really يعني have friends anymore. والحاجة دي مش مضايقاني، بالعكس انه عندي اهلي، عندي اخواتي، عندي القطط بتوعي they're my friends. I'm not joking بجد. انا حياتي بسيطة قوي، يعني عكس اللي بيشوفون الناس على الانترنت او عكس اللي الناس فاكراه يمكن على الانترنت. بس my real life is very simple. I'm so simple. يعني زي ما قلت لك انه I love staying at home. أنا بفهمك كتير روان، لأنه تقريبا شخصيتي قريبة لشخصيتك. أنا كتير معلق بشغلي، بس اللي بيصير مع الوقت يمكن هلأ أنت بعد عندك يكون عندك الطاقة وعندك الشغف وعندك الطموح، بس لما بتتركي حالك بهيدا المجال اللي هو أنا بس دايرة صغيرة، ما الدايرة بتتغير، الأشخاص بيكبروا، الأهل بيكبروا، صح. وبنفس الوقت أنت الانرجي تبعك بتختلف على الشغل، بتصيري بتقولي إنه أنا بحاجة لأكون بالمجتمع بغير طريقة. فبتلاقي حالك تقريبا لحالك. شوف أنا يعني ما فكرتش فيها to be honest، ما فكرتش فيها بالعمق ده. بس دايما بقول لنفسي بعدين later in life لما خلاص يعني أتقاعد هعمل أصحاب. لا مش هعمل أصحاب. I'll travel to Europe. أكون كده خلاص يعني عجزت، شعري بيض. خلاص أسافر وألف العالم وما اشتغلش تاني، لأنه ساعات بيجيلي فترة إنه بقول لا خلاص أنا صحية النهاردة. yes I love my work, I love what I do, بس I'm tired, I'm exhausted. عايزة بريك. والمشكلة في الشغل أنا تحديدا أو اليوتيوبرز عامة، هتكلم عن نفسي أنا، ما أقدرش أتكلم بلسان كل الناس، بس ما ينفعش تاخد بريك إذا تفكر فيها. يعني حتى أنت يمكن like it's hard to take a break، إنه آخرك إيه 3 أيام 4 أيام، عملت إيه في 3 أيام 4 أيام like it's nothing. فإنه أنا عن نفسي بحب مثلا أخد نفسي أخد بريك كده شهر، بس I can't فعلا. عكس لو أنت مثلا موظف
انه خلاص 9 to صح. 5 بترجع البيت, you close your phone, you close your laptop and you sleep او you do switch whatever. off, they can switch off. يعني I don't switch I off. know. I'm not even joking. like عادي على الساعة 4 الصبح أكون I'm editing, أو عادي على الساعة 2 بالليل أكون بصور, و I love it. دي المشكلة إنه it's that's the toxic. problem. It is toxic. هلا رح تضلك فيها يعني it's لأنه addictive, يعني بتصيري مدمنة عليها, لأنه هي شغلة حلوة, شغلة مرتبطة بالنجاح وبالطموح. أنا بعشق النجاح وبالشغف. I'm addicted to it. Yes. I love the feeling of success. I love it. Nothing compares to me. يعني I love it. وحتى سمعتك مرة بتقول إنه في one of your podcasts لو your friends أو لو أصحابك مش بيتكلموا على الشغل طول الوقت يمكن هتمل أنت, إنه خلاص لا اتكلموا على الشغل. أنا نفس الحاجة, أنا بعشق أتكلم على الشغل, وبحس إنه لو في مثلا أصحاب برا مجالي مش هيحبوا قعدتي أصلا, لأنه all I'm talking about هي opportunities, business moves مثلا, يلا هنصور ايه بعد كده, they don't understand. that's why بقولك أنا أصلا إنسانة ما عنديش a lot of friends. فحتى لو في مثلا أصحاب في مجالي شوية, بس العلاقة أو الفريندشيب مش لدرجة إنه close. يعني نحن كتير اتفقنا مع بعض على هذه النقطة على فكرة. بس للأشخاص اللي يمكن ما عندهم نفس الشخصية, مش هيدا الشيء الصح. هذا اللي بدي أقوله. أكيد الطموح يعني الواحد بيكون محظوظ إنه يشتغل بالمجال اللي بيحبه, صح, فبيعطيه من قلبه أكتر, وخصوصا إذا كمان مثل ما قلتي منه موظف, يعني هيدا البيبي تبعه أو البزنس تبعه أو الشيء اللي إنه عم يشتغله لنفسه ليطور حاله. بس بياخدوا كتير من العائلة, بياخدوا كتير من الفريندز, وone day بيرجع بيقول اوكي I'm still stuck here. بص أنا بحاول على قد ما أقدر بصراحة إنه أدي وقت لعيلتي. يعني كتير على فكرة مرات إنه, وخصوصا آخر فترة, لأن أنا أول ما بدأت اليوتيوب I was blinded by success. عايزة أنجح لو مهما كان الثمن, إنه ما عدش مع أصحابي, ما عدش مع أهلي, ما خلاص I was lifeless والله. يعني وصلت الفترة أنا حتى لو قعدتني مع حد غريب أنا مش عارفة أتعامل معاه, لأنه all I know هي الكاميرا واللايت, خلاص I'm so focused. وبعدين بدأت أفكر بنفس تفكيرك, إنه your family they're getting older, يعني خلاص you have to spend time with them, لأنه كمان بيتضايقوا إنه مثلا رايحين يتغدوا أو يتعشوا أو مسافرين and you're not with them because you're working. المشكلة بتصير إنه أنت بس عم تقضي واجب بس, لأنه كمان في نقطة الاستمتاع منا موجودة بتصير. يعني حتى في بعض الأشياء بتكون هي فعلا بنظري إنها هي يمكن مش كتير, بنظري أنا بس بوجهة نظري إنه سخيفة, بس هي منا سخيفة. زي إيه قصدك؟ يعني أشياء بسيطة العالم تنبسط فيها يمكن. على فكرة أنا زي ما قلت لك في الأول أنا بسيطة. يعني أنا مثلا ممكن at the end of the day خلاص أنا اشتغلت طول اليوم, تعبت طول اليوم, في آخر اليوم بس مثلا كوباية قهوة I will feel so good. هحس نفسي I'm the luckiest person في الدنيا, مع إنه ده غلط, يعني مش غلط, بس إنه I'm not the luckiest person في الدنيا. أنا مش محظوظة عشان شربت كوباية قهوة, بس I do appreciate the little لا it's fine things. لما تكوني بينك وبين حالك. بس أنا اللي قصدي إنه ممكن تكون بعض الأشخاص يكونوا فريندز عم يطلعوا طلعة بسيطة, ويمكن بنظرك إنه الكونتنت تبعها أو المحتوى اللي عم يحكوه ما بيهمك وما بيساعدك, بس إني عايشين لحظة سعادة معينة رغم بساطتها, رغم سخافتها نوعا ما, بس هي فعلا مهمة. هذا اللي بدي يوصل. بس الواحد قد ما يصير مغرق حاله بالشغل ومغرق حاله بالطموح اللي هو أنا عطول بنادي فيه, وعطول بقول إنه لازم للأشخاص اللي ما عندهم هدف, ما عندهم طموح, ما عندهم شغف للشغل, لازم يكون عندهم هذا الشيء. بس التوازن لازم يكون موجود. ما هو آخر فترة في حياتي بقيت بحاول أوازن. يعني لو في طلعة وأنا حاسة إنه مثلا it's worth it, وأنا كمان بتفكري حابة بالزواج بالخطبة
كمان هيدا الموضوع ممكن يعني على طول البزنس وومن بتأجل هيدا الموضوع. لا مش شرط بالنسبة لي، أنا مش رابطة الاتنين ببعض صراحة. لا بالنسبة لي يعني زي ما قلت لك إنه بالعكس بحس شكله في حدا يعني. لا there's no one at the moment. work that's it. هي بالعكس بحس the right partner بالنسبة لك في حياتك هيعليك في شغلك في شغفك، هيساعدك على الحاجة دي، و the wrong partner هيشدك لتحت. it's so important، يعني مهم جدا بالنسبة لك أو بالنسبة لأي حد في الدنيا إنه هو يختار البارتنر بعناية زي ما بيقولوا، إنه مش حيلا حد. ودلوقتي بقيت بحس إنه people are not as genuine ممكن، فبيكون مثلا they want مثلا specific things، مش عايزين commitment، فبحس إنه الموضوع عادي مأجلاه يعني بس till the right time. بس يمكن في شيء إنه عم ممكن تربط البارتنر بقديش هو عم بيناسبك من ناحية العملية، يعني من ناحية شغلك، من ناحية وقتك. أكيد. فهيدا فيه شوي no ريسك. to be honest هقول لك حاجة، يعني زمان كان تفكيري مختلف تماما. زمان كنت أقول إنه لا مش شرط، عادي يعني I want someone برا المجال، أنا عايزة حد يكون totally برا المجال، مش مشهور، مش كذا مش كذا. ودلوقتي برضو تفكيري كده، بس في حاجة إنه ممكن الشخص اللي completely برا المجال ما يتفهمش أصلا إنه أنت as a female، إنه أنا I work for long hours، يعني I can't provide زي a normal housewife. انت فاهم انا عايزه اقول ايه؟ يعني مش كل الناس هتتقبل ده، ومش شرط انه الواحد يكون مثلا ياخد حد في مجاله، لا مش شرط، مش ده اللي انا بقصد اقوله. بس اهم حاجه ان الشخص البارتنر بتاعك يتقبل شغلك زي ما هو، مش انه مثلا يستحملك because الانسان لما يستحمل مش رح تطول الخبريه. هتنفجر فجاه في وش اللي قدامك، هتقوله لا خلاص انه انا مستحملك. you have to be okay with it. I got you. لا great. بصراحة ما تصورت نحكي بهذه المواضيع كتير مهمة. روان خبريني، جربت تغني أو عندك غنية أو عم تحضري لها شيء؟ بس maybe soon. أوكي. طب that's good. يعني it's one of حاجة من الحاجات اللي بجد نفسي أعملهم وهعملهم إن شاء الله. طيب أكيد رح تعمليهم إن شاء الله. أختي كمان يوتيوبر. يس بسمة داش. انت بلشت قبلك هي؟ يس بسمة بدأت في تنافس بينك وبينها؟ ابدا. شو النوع الكونتنت اللي هي بتعمله؟ انا بسمة بتصل بيها بقول لها بسمة انا عندي فكرة فيديو خطيرة انا كنت هعملها بس اعمليها انت. وهي نفس الحاجة، يعني بحس ما فيش تنافس بين الاخوات ولا بين الناس كمان. بحس يعني حلو التنافس، بس ضمن يعني يعطيكي انسبيريشن، يعطيكي دافع لانه تطوري حالك. لا انا شوف، انا بحب جدا جدا انه ابص على ناس مثلا معينين ناجحين قوي، ومستوى النجاح، يعني فكرة النجاح او مفهوم النجاح بالنسبة لي انا شخصيا مش في الارقام، مش في الحاجات دي، لا مفهوم النجاح في انه الشخص يكون بيدي طاقة حلوة للي قدامه. يعني ممكن شخص يكون عنده 20 مليون 10 مليون 15 مليون، بس أنا لما بتفرج عليه ما فيش حاجة اتغيرت فيا. بس في ناس فعلا أنا باخد منهم الطاقة دي، I take their، يعني باخد من their power، من their energy. وبالنسبة لي ما بحبش التنافس قوي، وما عنديش قوي يعني اللي هو جو المنافسة الشرسة ده، لأنه بحس this is not good for you when you're trying to reach your goal. دي مش حاجة كويسة. يعني ما بتقارني حالك بحدا. لا دي الكي كده بتاع الفشل، مفتاح الفشل هو المقارنة. لا أنت زي الشخص اللي قدامك، ما تربتش زي الشخص اللي قدامك، you didn't grow up زي ما الشخص اللي قدامك، يعني ما عندكوش نفس البيئة. like you can't، ولا الإمكانيات ولا الوقت ولا كل شيء، ولا أي شيء حاجة فرق. ولا شخصيته ولا هو من جواه إيه،
ولا his visions. ويمكن انت ما عندكش الارقام بتاعت الشخص ده، بس يمكن انت من جوه دماغك you have more ideas. ليه تقارن نفسك بحد انت ممكن بعد كده تكون اعلى منه؟ اكيد طبعا انا انسانة طبيعية، انا انسانة زي باقي البشر، كنت بقارن نفسي كتير، بس ده سبب لي تعاسة. فكان سبب لتعاستي في فترة طويلة جدا، يعني بتكلم على 2 3 سنين انا بقارن نفسي. وحاجة كمان، الانرجي بتاعتك كبني ادم بتنقص كتير when you compare. يعني مثلا let's say انه الانرجي بتاعتك 100%، كل يوم بيجيلك 100% طاقة، بتقل. اذا ركزت الانرجي دي فيك انت كشخص ان انت تطور من نفسك، it's unbelievable where it's gonna take you. وده انا تجربتي الشخصية فعلا، وناس كتير كنت بقارن نفسي بيهم، ويمكن دلوقتي they get inspired by me. فانه بالعكس this is something really good، بس المقارنة صح. حسيتي حالك انه عم يسحبوا طاقة منك، وانت على طول عم بتقولي ليش هالارقام مختلفة؟ بتصير تروحي توجهات تاني، بتصير بتحسي انه انا ما بحب قارن حالي بحدا، وما بحب كمان. اكيد نحن بناخد انسبيريشن من كتير عالم، اكيد طبعا. انا كل يوم I get inspired by a different person. ممكن الشخص اللي قدامي يتكلم كلمة واخد منها inspiration. I can take inspiration من بوست شفته على الفيسبوك. I love، يعني I'm very open اني بحب اخد الحاجات الحلوة من الناس، بس الحاجات الوحشة خلاص keep it to yourself. وانا الشخص اللي قدامي باخد منه الحلو واسيب الوحش، ماليش دعوة. خلاص you take what you want، you take الحاجة اللي هتنفعك وبس. ونحن ما بنعرف الشخص التاني اللي نحن عم نقارن حالنا فيه اصلا هو شو عنده مشاكل، اصلا قديش هو عم بيعاني، او قديش هو مبسوط، وهو يمكن بيقارن نفسه بشخص تاني اعلى منه. صح. فهي سايكل لو انت دخلت نفسك فيها، عامله زي شفت الهامستر بول، انه ازاي بيقعد يلف، هتجنن نفسك، ولا هتنجح ولا هتتبسط بحياتك ولا هتعمل اي حاجه مفيده. بجد يعني الطاقه ركزوها على نفسكم، على انتوا يعني تقدروا تعملوا ايه في الحياه، لانه لو ركزتوها على الناس تانية you're not gonna go anywhere. طلعت كتير انا وياك بتفق بامور كتير إلها علاقه صح. بالباشن وبالشغل، وكيف اثنيناتنا يعني هيك غاطسين، والشغل اخذ وقتنا كتير. we can relate على امور كتير I think. deep يعني مش انا وياك بطلنا عارفين اذا هذا الشيء صح ولا غلط. هو اشوف يعني مفهوم الصح والغلط مش دايما، يعني لكل شخص هو مختلف. يعني ممكن شخص يقولك غلط تشتغل كتير، بس إذا كمان اشتغلت شوية ومدتش الحاجة اللي انت بتشتغل فيها your best أو your full time and effort و attention، if you don't do your best مش هتاخد نفس الريزلت، مش هتاخد نفس النتيجة. فإنه بالنسبة لي أنا I do it how I feel إنه it's comfortable for me. يعني لو مثلا حاجة بالنسبة لشخص تاني غلط، بالنسبة لي أنا مريحاني، فإنه عادي. بس أهم حاجة اللي تكلمنا فيه إنه you have to have the balance. بس نحن قلنا إنه مش قادرين نلاقي البالانس، وبعدين الأشياء اللي بتسعدك روان واللي هي بتسعدي اللي هي إنه being with ourselves، أو كل واحد يكون بالبابل تبعه. وقديش هيدا الشيء رح يأثر على علاقاتنا مع الأشخاص. أنا عطول بنادي للكون عامل موتيفيشن للأشخاص يشتغلوا to work hard. عارف سوري إنه بقطعك، بس إنه working hard it's not the key to success. مش هو ده خلاص. يعني لو مثلا واحد اشتغل جامد قوي، مش ده خلاص يعني هيضمن له النجاح فعلا انه انت تكون مقتنع بنفسك انه you can reach this point. واللي انت قلت عليه دلوقتي انه
احنا مش قادرين نلاقي البالانس في حياتنا. واعتقد في ناس كتير كمان they're gonna agree with us انه yes me too I can't find the balance, I can't switch off. بس انا بالنسبة لي مثلا بقيت بعمل ايه؟ انه خلاص الساعة مثلا ايه بقت 10 بالليل، خلاص switch off. I force myself ان انا اطفي كل حاجة و I do whatever I want. اعمل نفسي مثلا شاي، قهوة، اقعد اخد شاور، اعمل حاجة لنفسي. فعلا I found my balance كده، انه اوكي مش هقولك 100% balance، بس على الاقل اعمل حاجة صغيرة لنفسك انت بتحبها في يومك، وما تنساش نفسك. like okay be stressed whatever you want قد ما بدك be stressed، بس في اخر اليوم او في اول اليوم اعمل حاجة انت بتحبها لازم. مزبوط. بس هو شوفي البوينت اذا ما واحد يعلق، وهيدا هيدا اجمل شعور لما يكون واحد بيشتغل شغله بيحبها. أكيد. يعني بيكون هو متعلق بوظيفه او بمهنه او بشغله لإله عاملها هوبي وباشنت اباوت ات، ولما تطلع له فلوس مثل ما انت باليوتيوب انه it's maybe your income is from YouTube. اكيد بقى my income it wasn't exactly so it started as like as a passion، بعدين صارت your work your career. صح. فهون بيعلق الانسان، وخصوصا اذا كان بيحب شغله كتير. وكنا عم نناقش انا وياك انه بصير نوعا ما انه يأثر بالامور الحياتيه العاديه اليوميات غير انه to give time for himself. وعارف انا في حاجه ما بحبهاش خالص، انه مثلا يعني يس يوتيوب بالنسبه لي او شغلي او الميك اب او اي حاجه الناس بتعملها for out of like passion. مش بتكلم على الشغل، بتكلم حاجه انت بتحب تشتغلها. مثلا بالنسبه لك التصوير you did it في الأول passion وانت بتحبها، بس لما يبدأ الحاجة دي تكون مصدر خلاص فلوسك، مصدر رزقك، it's your income، like بتحس انه you have to do it، الموضوع شوية بيكون بقى خلاص انه yes it is my passion بس متعب، بس خلاص I'm tired عايزة بريك. بس في العادة لو passion مثلا مفروض ما تتعبش منه because it's something that's making you happy. بس لما يتحول انه ده لا خلاص you have to wake up، لازم تصوري، لازم تفكري في فكرة جديدة، فالموضوع بيكون أصعب بكتير. بيصير أصعب. بس أنا I love it. بيصير بارت الاستمتاع بقل شوي، وبيصير في مسؤولية أكبر بتاخد حيز. قبل بتكون عم تعمليها هي بضل نفس الغرام، نفس الحب للشغل وللهدف يعني شوفي الهدف هو النجاح بشكل عام، هذا الهدف الكبير. الوسيلة هي الشيء اللي نحن بنختاره وبنعشقه لأنه عم بيوصلنا للهدف تبعنا اللي هو النجاح. بس لما مثل ما قلتي لما بيصير في التزام أكتر أو بيصير في مسؤولية لأنه صار في إنكم وصار في يمكن وظفتي you have to do it عشان تفضل. شوف النجاح مش هو أصعب حاجة، الاستمرارية في النجاح هي أصعب حاجة. و I think الجملة دي بقت كليشيه قوي I know بس it's very true. لأنه أوكي أنا نجحت، عملت مثلا حاجة نجحتني قوي، إزاي هستمر في النجاح؟ ما برضو إذا نجحت ورجعت فشلت تاني الحاجة دي بتسبب لك اكتئاب. فإنه in order إن أنت تستمر هي دي الأصعب، وهي دي اللي لازم تشتغل جامد قوي عشان توصل لها، أو عشان تستمر في نفس الليفل عشان ما تقلش. وطبيعي انه زي الهارت ريت بيسموها، في ايام فوق وايام تحت، او في ايام مثلا تفضل فترة في النص انه عادي ماشي زي ما انت، بس اهم حاجة ما تنزلش. ففي كمان جملة بحبها قوي بالانجليش بتقول if you're doing your best are you really doing your best، حاجة زي كده. يعني when you say انه you're doing your best are you really doing your best. عارف لما واحد يدخل امتحان وهو مش مذاكر قوي يعني فانه لما يطلع ويجيب درجة مش قوي او يسقط في الامتحان، oh والله I did my best. did you really do your best؟ عشان if you did your best you're not gonna fail, you will succeed. ف again نرجع للباور بتاعة البني آدم، بتوصلك لأماكن كتير جدا انت مش متخيلها في نفسك ان انت تقدر توصل لها، بس when you focus it في الحتة الصح. ف you have to really put your goal قدامك no matter what keep pushing. وده اللي كنت بتكلم فيه
مزبوط. قبل كده. قد ايه روان بتحسي انه شوي يمكن هلا الامور اختلفت عند الجيل الجديد؟ يعني صار الانترنت، صار السوشيال ميديا كمان طريق اسهل، او يمكن عطاه فكرة انه هيدا الطريق سهل. انه بلاقي انه انا طب فيني انجح يمكن بيتكوين، يمكن فيني انجح بانه اعمل ابليكيشن او بشغلات كمان اللي بينجحوا فيها النجاح فيها موجود، بس كمان انه ما بيجي بالسهل. مرات بتشوفي انه في عالم نجحوا بالانستغرام وصاروا انفلونسر وصاروا يعملوا انكم، بس بتعطي فكرة للجيل انه it's not hard work, it's more luck. so بيكونوا شوي depressed على هيدا البارت. بص تاني، الفكرة دي يعني أنا صح وحصلت لي في الأول في بدايتي، وأعتقد في بداية ناس كتير كمان، يعني لأني كنت بتفرج كتير جدا على interviews. أنا I love watching interviews، بحب أخد معلومات من الناس، خصوصا الناس اللي وصلوا قبلي. وبقول ليه وصلوا قبلي because كل إنسان يقدر يوصل، وكل إنسان يقدر يبدع ويقدر يكون successful. ففكرة إنه مثلا حد مشهور هو lucky، نقول عليه lucky، لا هو مش lucky. انت if you do your best، واذا انت استخدمت فعلا كل مواردك وكل عقلك وكل تفكيرك وتركيزك على الهدف، سواء هو ايه، سواء سوشيال ميديا مثلا رقم معين عايز توصل له، او سواء حاجة معينة في التصوير، في الطبخ، في اي حاجة، في اي مجال تقدر توصل. وفعلا you can. it's not luck، it's not يعني I don't believe in luck كمان. أنا I'm not lucky. يعني أنا مثلا الحاجة اللي أنا وصلت لها يمكن الناس بتبص علي أو عليك تقول they're lucky، قاعدين خلاص إنه ما فيش حاجة في دماغهم، بس it's not the بس truth. بس كنا عم نحكي كمان، وخلي يكون موضوع يعني كمان للعالم تعرف إنه هيدا الشيء له تمن، له تمن. يعني مش إنه واحد عم يحكي إنه نجاح وما نجاح. يمكن أنا ما وصلت يمكن 20% من اللي أنا طموحي فيه. أنا طموحي كتير أكبر من هيك بمجالي. يعني على طول بيضلوا الطموح أكبر، بس في ناس شايفينك إنه that's my point. إنه بس بدي أقول إنه في له تمن هو صح. تعب، وتمن ممكن يكون ستريس. وكنا عم نحكي عن ستريس والانكزايتي، وبيكون في نوعا ما تقصير من الحياة الاجتماعية يكون القعدات مع يمكن الأصحاب اللي ممكن تكون بدل ما أنت قاعدة بالشغل وعم تشتغلي وعم تفكري 24 ساعة وقاعدة مع حالك. هلأ حلو واحد يعطي وقته تو ريلاكس وهيك. بس أكيد اللي ما بعرف، ما بدي خلي العالم تقول شايف لما بتكون ناجح أنت ده تمن النجاح. بالضبط، في تمن معين بده يدفعه أكيد الواحد. لا شوف، أي حاجة في الدنيا على فكرة، مش بس النجاح، بس خصوصا النجاح، أي حاجة في الدنيا ليها تمن. طب أنت علشان مثلا يكون جسمك رياضي وتطلع عضلات، أنا بدي example سخيف مثلا، أو يعني ملوش علاقة باللي احنا بنتكلم فيه، أنا عارفة، بس هو نفس الحاجة. إيه التمن؟ إن أنت عشان تكون إنسان فت، إنسان جسمك حلو، إنسان بدك تقضي بالجيم عدد ساعات معين وما تاكلش اللي أنت عايزه. بص it's all about discipline. أنا بالنسبة لي في جوايا كده شخص، و this is my real self، دي روان اللي بجد عايزة تعمل إيه في حياتها، عايزة تسافر، عايزة تجرب أكلات جديدة، like I don't wanna have stress، مش عايزة يكون عندي ضغط نفسي، مش عايزة يكون عندي ضغط شغل، مع أني بعشق شغلي، بس I wanna sit in nature، I wanna explore. عايزة كده يكون عندي slow living اللي كنا بنتكلم عليها، انه slow living، كل حاجة كده خلاص بطيئة، لانه الحياة دلوقتي كلها سريعة، انه وجبات سريعة، بتطلب حاجة بتلاقيها وصلتك في 10 دقايق، بتنزل فيديو على طول، سناب شات، تيك توك، like slow down. I tell myself to slow down. بس هيدا اللي عم تعمليه ولا هيدا اللي حابة توصليه؟ no، ده اللي انا بقيت بعمله. قبل كده ما كانش عندي فيه حاجة اسمها slowing down، كنت بحسها انه
it's a waste of time. لأنه أنا بالنسبة لي كمان الوقت يعني it's very important فعلا. الوقت حاجة كبيرة قوي، حاجة مش بيتعوض. هي أعتقد هي والصحة صح، بيتعوضوش. هو شو the ultimate انه تقدر توفقي بين انه تشتغلي هارد وورك وتلاقي هيدي اللحظات اللي البالانس اللي هو slow down. you've overworked yourself النهاردة، اشتغلتي خلاص، عملتي اللي عليكي، slow down، sit down، drink water، اشربي حاجة، روقي. طب سؤال روان، في بيجيكي انت مثلا لحظات او افكار بتقولي it's my fault I need to do better، يعني بتلومي حالك بانه I did not give enough مثل ما كنت عم بتقولي did you give your best؟ هل انه عندك في شغلي قصدك؟ بتكوني بشغلك انك تكوني perfectionist وعطول انت لاحقه هيدا الموضوع وعم تجري مثل ما بتقولوا بالمصري، عم تركضي عشان تقولي لا I did not give enough؟ You mean إنه I did not give enough في شغلي، صح؟ في شغلك في اليوتيوب بالضبط بأي مجال بشغلك. ده الصراع اللي أنا فيه مع نفسي 24 ساعة، وإذا عايز كمان حط more hours عليهم فوق ال 24 يعني hours. في عطول إحساس بالذنب نوعا ما موجود دايماً على طول. دايماً في جوايا صراع إنه لا you can do better، انت ممكن تعملي احسن من كده. وخصوصا كمان لما زي ما قلت لك في الاول انه المقارنه الكويسه، مش المقارنه انه he's better than me او she's better than me. لا، المقارنه اللي هو ايه، انت بتعمل كده، طورت من نفسك قوي كده، واو I wanna be like you, I get inspired by you. مش اللي هو انا I want you to fail وعايزه انا اللي اطلع مكانك. لا، أنا نفسي أكون زيك لأنه you're amazing, you did something، وده بيحسسني إنه أنا كمان لو أنت عملتها أنا كمان أقدر أعملها. فالصراع اللي دايما في دماغي إنه روان أنت أوكي الفيديو ده كان كويس، بشوف التعليقات أوكي في تعليق مثلا روان الصوت عايز يتظبط، بلوم نفسي جدا جدا. بس الحاجة دي كويسة ليه؟ لأنه بتخليني أطور من نفسي. بس هون قديش حلو البوزيتيف مسجز والبوزيتيف رياكشن اللي ممكن يجي من العالم يقولوا لك برافو أو you did great. It makes my whole day. بتصنع يومي حرفيا. يعني يمكن أنا تعبت مثلا 2-3 أيام ساعات بالأسبوع بالأسابيع كمان إنه بفكر في فكرة فيديو لازم أطلب الحاجات بتاعتها وبتوصل بعد شهر. التخطيط بيكون صعب لأنه صعب عليك كمان كبني آدم، أنت بتفكر ودماغك طول الوقت شغالة زي ما قلت لك I don't switch off. طب بس يمكن نحن ما كان ينقلنا برافو نحن وصغار. I think يمكن ما أقدرش أرجع. أنا عم جرب أربط موضوع قد ايه الواحد بيشتغل بالحياة انه كمان بيكون عم يثبت لحاله. انا شفت كده على فكرة، والله شفت كده مرة there was a TikTok بيقول فعلا كده انه you keep working بتثبت لنفسك just to prove more. ولما بيجي شخص بيقلك انه thank you او برافو او sometimes it's okay، يعني لما مش طلع حلو it's fine, it's not your fault, it was something else ولا كان في مشكلة، فانت بترتاحي لانه انت كنت اصلا حامله المسؤوليه على اكثر ما بتستاهل. صح. يعني عاطي الموضوع اكثر ما بيستاهل، خصوصا اذا مثلا اعتقد all content creators صانعين المحتوى كلهم بيمروا بنفس الحاجه دي، انه مثلا بيشتغلوا بيصرفوا على الفيديوهات بتاعتهم، ويمكن فيديو ما يعملش حلو قوي بالضبط، يمكن فيديو ما يجيبلكش اللي انت دفعته. يعني كذا مرة اعمل فيديو اصوره وامنتجه وابص كده اقول لا no I'm not gonna post this. وعلى فكرة حصلت كتير I'm sure انه يمكن ناس كتير ما تعرفش او يمكن ما فيش حد يعرف، لانه فعلا I never shared ان الحاجة دي يعني ان هي بتحصل معايا sometimes. فالناس التانية بتبصلك على اساس ان انت الرول موديل اللي خلاص. يعني احنا حتى أنا قبل ما أدخل في السوشيال ميديا وأكون على اليوتيوب كنت ببص للناس اللي هم عندهم channels وعندهم content إنه they're perfect, they don't feel negative, they don't feel anything bad. بس ده غلط.
they just keep pushing just push yourself no matter what. مهما كنت انت حاسس نفسك ما تقدرش، حاسس انه you're weak، حاسس انه I can't، no, just push yourself. You will get it. Yes you will, you can, why not. الناس اللي وصلوا يعني احسن منك. لا بس بدي احكي موضوع الانستغرام شوي على الستاندرد باللوك بالشكل. هلا كان في ايجابيات نوعا ما، خلى العالم يكون عندها موتيفيشن، خصوصا لما بلش. انا بالنسبه لي الرياضه بينت اكتر بالانستغرام، وصرنا نعرف انه بعد الكورونا كمان بعد البانديميك. مزبوط، بس يمكن كاب نفسه صار يظهر صور لاشخاص لموديلز او رول موديلز او بنات او شباب صاروا يبينوا بالانستغرام، فصرنا شوي وي جت موتيفيتد نتفه صغيره. بس لما فات الموضوع بالفلترز وبالابس وبهيدا، فالبيوتي ستاندرد ضاع بالنسبه للعالم. يعني صح. صار انه انا بدي اكون مثل هيدا الشخص، بس هو هذا الشخص اصلا منه حقيقي. What's crazy انه بجد كل حد قابلته في حياتي كلها واجمل البنات حرفيا، يعني حط كل البيوتي ستاندردز اللي عندنا احنا في العالم العربي او الاوروبي او اي حاجه فيهم، they're beautiful absolutely gorgeous، وعندهم self doubts، وعندهم ناس بتقول لهم they put them down، بيحطموهم انه لا انتي اوعي تفتكري انك حلوة، شعرك كذا، مناخيرك كذا، خسي شوية، تخني شوية. يعني انا بالنسبة لي شخصيا لما كنت رفيعة جدا كان وزني تقريبا، بلاش النمبر، انه كنت رفيعة قوي يعني اقل من العادي. I was underweight زمان طول عمري انا underweight. كان بيتقال لي ايه امتى تتخني بقى شوية كده، انه تخني كذا كذا. لما زاد وزني اللي هو بقيت خلاص I'm fit، I fit my body وماي كل حاجة، لا خسي شوية اضعافي شوية. وانا بصراحة الموضوع ده ما بقاش بيفرق معايا ابدا، انه you can be in any shape you want. اذا انا عايزة اخس كم كيلو هعرف اخس كم كيلو، بس I'm happy. I've never been happier. بس روان في شغلة أنا هلا مبسوط فيها، لأنه ريسنتلي صرت لاحظة البيوتي ستاندرد بلش يرجع على المور دايفرسيتي، مور ريل وومن، who's pushing أكتر لهيدا الشيء هن البراندز، لأنه البيوتي براندز، لأنه مش لأنه هن حابين، يعني هن كانوا أصلاً بجزء من فترة من الفترات هن كانوا اللي عم يعملوا الموديل اللي هي بيرفكت، بس بطل ريليتبل الكونتنت تبع اللي عم يخلقوه. صار العالم صارت تعرف أكتر، لأنه العالم صار عندها their own content، وصارت هي تظهر، وصار الفولورز أكتر يلحقوا الناس الجينيون أكتر، فهن اضطروا إنه يغيروا their models, their role models، لأنه the perfect girl is a normal girl. هي بنت عادية، هي بنت ما عندها، بنت مثل ما هي، طويلة قصيرة ضعيفة ناصحة، ما في مشكلة، مهم تكون as real as possible. هيدي it will relate to many people. وبعدين كمان خلي بالك في أذواق، يعني ما بقاش زي الأول إنه مثلا certain people عادي، ممكن حد يحب الشخص الطويل، ممكن شخص يحب القصير، ممكن حد بيحب الأوفرويت، حد بيحب الأندرويت. it depends على انت مبسوط بإيه. أنا دايما بقول إذا واحدة عجبها شكلها، عجبها ملامحها، عجبها وزنها، don't change it. حتى لو انتي you don't fit the beauty standards المحطوطة دلوقتي. ما في beauty standards، ما فيش beauty standards. أنا برأيي الستاندرد هي ستاندرد صحية، يعني ستاندرد إنه تكون أوكي، يعني ما تكون overweight لدرجة إنه تأذي صحتها، وما تكون underweight كمان نفس الشيء. بس الباقي it's البيوتي هي قديش أنت واثقة من حالك، قدي مرتاحة مع حالك، قدي how much from inside going to outside، قديش مبينة حلوة. أنت تقدر تقعد نص ساعة أو 10 دقايق تتكلم مع أجمل بنت في العالم، إذا هي شخصيتها وحشة أو إذا هي مثلا عندها attitude مش حلو، تقدر تقعد 10 دقايق تتكلم. صراحة إيه
اوكي يعني بدك تطولي الوقت لقلك لا عرفتي. خلص نص ساعة. لا بس فعلا يعني أنا بالنسبة لي مثلا I can't it's hard يعني it's hard for me إنه من الآخر الشكل ما بقاش يفرق. وأعتقد دلوقتي الناس بدأت تفهم الحاجة دي، مش كل الناس، لأنه لحد دلوقتي بيجيلي تنمر على شكلي on يوتيوب، مع إنه أنا حاسة إنه الحاجة دي أتفه حاجة ممكن حد يعملها. في الأول وفي الآخر مش أنت اللي صنعت وشك، مش أنت اللي خلقت نفسك. أكيد لو في إيدك أنت اللي تعمل ملامحك بنفسك وجسمك هتعمل نفسك أحلى نسخة من نفسك، صح ولا لا؟ مزبوط. أنا كثير مبسوط إنه عم نرجع للطبيعة، لأنه صار خلص انفضح الفلاتر وانفضحت فصار فعلا بلا فلتر أجمل من لا الفلتر. شوف صراحة أنا يعني I'm not against filters خالص. يعني ساعات مثلا بكون صاحية من النوم تحت عيني كده غامق مش عارفة إيه، عادي إنه، بس أهم حاجة تحبي نفسك، او انت كشاب تحب نفسك من دون فلترز وبفلترز. مش ضروري انه واحدة تكون تستخدم فلترز ان هي مش واثقة من نفسها، لا. بس انا دايما حتى على السوشيال ميديا عندي انه اذا فتحت على اليوتيوب بتلاقيني ساعات عادي طالعة من غير ميك اب، شكلي مثلا بهدل، انه طبيعي we're humans فعلا. كنت متوقعك تيجي بشعراتك اورنج صح؟ لا انا غيرته مش عارفه، حسيت انه الاورنج يعني كان فتره كده كريزي، انا باجيلي فتره بتجنن بس برجع تاني بس طالعه مهضومه. روان انا كتير انبسطت بهالبودكاست، انا كمان يعني فينا نكمل ساعات صراحه بس to keep it within the limit. بس انا كتير انبسطت، حديثك ما بينشبع منه. Thank you for coming to my podcast. Thank you so much for having me. والله it was my pleasure، وانا كمان انبسطت جدا. تسلمي. Thank you so much. يلا باي.